بهذا الاثناء منو طب؟ طب امجد واحمد. اخوته. اخوته. انت شلون تغلطين وتحكين على اخوي؟ قلت لهم انا اخوكم كل شيء ماكو، قبل بدون تفاهم ضرب. هذا امجد انا حتى عندي له صور هنا نسيت وشوفتكم هاي الصور. نعم، شفناها. اي، هاي الصور انه هي تثبت ضاربني امجد، واحمد رجع خنقني. انت شلون تدفعين اخويا؟ زين انا اليوم من حالات روحي، يعني بشر نايم فوقاي ويعض بي، انا من حالات روحي دفعت امجد، من دفعت امجد احمد ضربني. خوش. انا ايش سويت؟ قلت لهم انا بعد ما ابقى هنا، ها هي انتهت بعد وياكم. طبيت للغرفة مال عمتي، جاي اخذ جنطتين، اني لين غرفتي محتاجه بس جنطتين عندي مال ملابس. جاي اخذهن، قلت لهم خابروا لي اهلي خلي يجون ياخذوني. ست، قلت لهم اهلي خلي ياخذوني. طب امجد بيده مسدس. كان يقول لي باعي هيل اخلي طلقه براسك. قلت له على شنو؟ كان يقول عندي شغلتين تقولينها اخليك تاخذين الاطفال وترحين لاهلك. واذا ما حكيتي هذا الشيء طلقه براسك وبراس اخوتك اثنين اللي هو امير ومحمود، وما انطيك الاطفال. قلت له والله كل شيء اللي تريده احكي. كان يقول قولي بس عندي واحد بالبصرة حاكيه وياه بس تليفون، بس لا طالعه ولا طابة وياه، كل شيء ما مسويه وياه. قلت له ها هي تدل. كان يقول تقولين هيك انه اطلعك، ما تقولين هيك تطلعين جنازه. ست انا بنيه، يعني البنية اليوم مكسورة ترى. من هيك قال لي، قلت له تمام اقول. وانا حتى عنده يم القاضي حتى موجود انه هو امجد الضاربني والقاعد. لان هيك مسويه بالتحقيق بغرفه.